والله الاولاد ما ناموا، يعني لا في مشمع، شوفت عينكم يعني الشبابيك لا في مشمع لا في كذا، نايمين تحت الهواء والردم، والحمد لله رضيانين بعيشتنا. اسعار الحطب غالية، يعني مبلغ 250 300 ليرة كيلو الحطب، وشيء اخضر وشيء مو يابس مزبوط، ويلا يشعل، عرفت علي؟ 250 يعني كل يوم بدك تدفي الولد بدك 2000 ليرة، 2000 ليرة 60000 بالشهر، من هو معه يجيبهم اليوم؟ اللي بيشتغل بالذهب ما بطلع 2000 ليرة.